لا فيزا لا passeport، تحويسة في البابور، يا vas-y روح قبالة، ça va chauffer اليوم الهبالة. L'artiste راهو في حالة، راهو قاطع راهو حراقة، les kamikazes تاع البابور، رانا رايحين في ال hors-bord. Vas-y قلع allez sans retour، بدات الخلعة راهو جاك l'essence، هاجو الحراقة اليوم la souffrance، كونك هاني هادي caméra cachée، جدو حسن هو اللي وصاني، هادي كاميرا فيها بزاف المعاني، حراقة واعرة علاش تعاني، ريح معنا في بلادك ماشي براني. لا فيزا لا passeport، تحويسة في البابور، في ال danger راك الدور، تحويسة في البابور. ضيف حلقة اليوم الفنان الياس القسنطيني. نقول لكم حاجة، عندكم ما تشوفوا، تبعوا. Bonsoir، مرحبا بكم في تحويسه في بابور. كل يوم un thème، كل يوم مشكله، بصح اللي تلقاو لها ان شاء الله حل. À nos côtés des stars، des personnalités publiques. الياس قسنطيني، مرحبا بك. مرحبا بك انتم. Bienvenue. Et merci pour cette invitation. C'est un honneur. Oui. À tes côtés, Mister AB, très heureuse de te recevoir encore une fois dans mes émissions sur Dzaïr TV. C'est un très bon ami ديال، نحبو بزاف ونحترمو. مساء الخير للضيوف تاعنا. À nos côtés des témoins. Des témoins عاشوا اللحظة، عاشوا المشكلة اللي اليوم نطرحوها، هي الحرقة. C'est un sujet délicat، الياس قسنطيني. انا تعرفت بخويا مروان وخويا محمد سيسا. مروان وحمد، مرحبا بكم. Plaisir. يعني دوك واش نقول لك، حنا خرجتينا من هذيك القوقعه تاع des émissions، هكذا نتلاقاو ونغنيو وكذا ونفرحوا الناس هكذا، mais اليوم حطيتونا مع خاوتنا اللي c'est un sujet بزاف يقيس المجتمع ويقيس بزاف les jeunes. وانا نقول لك اليوم انا تما مانيش حاب نهضر بزاف بقدر ما اني حاب مروان وخويا احمد هما اللي يهضروا. مروان، لو كان تحكي لنا شويه على الحرقه اللي درتها. حياتي انا نحرق ملي كان في عمري 18 سنه، عندي دوكا واحد 12 حرقه ولا ثلاثه دخلت عليهم الحبس. والاخرين كيفاش 12 حرقه؟ يعني هكا تريسكي نريسكي، طلعت في بابور، تخبيت في conteneur، طلعت في بوطي، كيما درت والو. انا واش نقول لك يا خويا، donc حنا en tant qu'artiste، انسى هذه تاع artiste، حنا خاوتك نروحوا نديروا l'étranger ونغنيو في الحفالي ونشوفوا الجماعه تاعنا، mais الحاجه الاولى كي نشوفهم صغار كيما نتوما تما متوحشين، ولا لا لا ميستر؟ صح، c'est vrai. متوحشين ويبكيو، على يبكي واحد، يبكي على مو واحد، يبكي واحد بعد شر مات له باباه ما حضرش ما شافوش، واحد يماه مريضه، واحد خوه تزوج يخاف يحرق الفيزا ومن بعد كيعاود يطلع ما يخليوش. نقول لك حاجه، والله غير نقول لك حاجه، الجنه هنا. وزيد قلت لي طليانيه، انا كيما انت والله ما ندي طليانيه، vive بنت بلادك والله غير. والله راني pas mieux على دوكا تسقمت الامور، كاين des trucs بزاف، كاين des crédits، كاين الدوله راهي تعاون. نقول لك حاجه، شمر وتكل على ربي. خدمت كلش، ما كاش حاجه ما خدمتهاش، نخدم بالبيتزا، نخدم électricien bâtiment، نخدم حفاف، ما كاش زهر والو، وين ضربها. لا ماشي question ما كاش زهر، ما خصني انا التدخل في هذه حاجه اللي نقولها. شوفي، انا الغنيه تاعي تاع les kamikazes تاع البحر اللي راهي عندي. Justement, oui, t'as réalisé une chanson. واسمها les kamikazes تاع البحر. انا tout simplement تقمصت شخصيه واحد حراق، يعني انا شغل وليت نخمم كيما يخمم هو. دوكا شوفي، تلقاي انسان كبير ما عندوش même pas 2000 فرانك باش يشري قهوه، كل يوم زق وكل يوم زقينقه، زيد des problèmes familiaux، زيد شحال الضيق في السكنه. بصح هذاك كل وحده مكتوب و c'est pas une solution، non؟ دوكا هذيك وحده مكتوب، انا على بالي بها، mais اي انت وفهميهم. انا دوكا في الليل نديك من اسبانيا، نتبع غير النجمه برك. واش من نجمه اخويا؟ كاينه نجمه نعرف الغرب وين راه. في الليل، إيه، في الليل نتبع نجمه برك تديني والله انا فرحت كي عيطتينا عندها البارح. خويا احمد، شحال في عمرك؟ شحال في عمرك؟ 45 سنه. الله يبارك، مازالك صغير على البحر. انا 33 سنه. انت مازالك بزاف صغير. طيب. 33. والله قادر تتريقلا وينو بربي بدار وينو بربي بزوجه صالحه وتسيب خدمه الله. زوجه صالحه جوزيفين، oui. واش من جوزيفين يا خو، ما كاش كيما بنت بلادك اللي تهلا فيك تحملك. الاخرى تعرف تاع هادو منسى تاع l'Europe. تهضر انت artiste، لاباس بك انت. واش راني فاريها يا اخي؟ هادو لما يصوروا. والله ما انا فارينها. ايه بصح روح شوف حالتنا. Vive بنت بلادك صاحبي، هي اللي ترفدك. On va prendre une petite pause, d'accord؟ ونعاودوا نولوا بعد الفاصل. On va apprécier le clip تاع ابي اللي غنى على الحرقة، وحنا رانا contre الحرقة اليوم، bien sûr en compagnie de الياس قسنطيني. نقول لكم à tout de suite، ne zappez pas، restez branchés. تحويسة في البابور. شوف، حنا متنا بالفرحه، كان على بالنا بلا حنا نطلعوا في بابور كيما عندنا 3000 On اورو. reprend dans 2 minutes. OK، mais c'est bon، on reprend. بالعقل، عندنا 3000 اورو. تشربوا الماء ولا خاوتي؟ نعطوك 1500، شحال راح دير منها اسبانيا؟ دير 5 سوايع، نعطوا لك 1500 دينار. Ça tout de suite. والله غير occasion غير شابه. دينا ارحم الشيخ. حبيبي، وين حتى Tu peux filmer cette discussion. هذا قلت لي متى شامبون وش باب هذا؟ عندي émission راح نتورنيها. نهضر مع هذا. ندخلوا. اسمح لي، شوف حبيبي، معليش، donc نقول لك واش كاين، تدي 1500 ولا ما تديش حبيبي؟ وحنا قاريطه، وش راك تهدر انت هكا خو؟ دوك نتفاهموا. شو تشوف؟ معليش، راح يزيد له في الموتور، اصبر تشوف. هذا فيه l'essence خويا، وش بيه؟ يفتح. روح تقعد خو، روح تقعد، روح تقعد. ارحم بابك، والله ماني حاب ندير لك ريح ديك. بلاصتك، رحم والديك. اروح، ريح ريح ريح، ولا غير نهضر. صح، يلا. مروان، مروان، نقدر نهضر معك انايا؟ نقدر نهضر معك وراسك العزيز، اروح ريح معي، خليك. معليش، لا. اي لا. لا لا لا. نهضر معاك parce que انت رجله، اروح. خلاص، والله ما ندير على هنا. مروان، نهضر، مروان، نهضر معك. On est là pour vous aider. احمد، انت انسان عاقل، اروح نهضر معك حاجه. يهضر معاه، هو يقول. روحوا روحوا روحوا. انا نضمن لك حاجة قدام الناس. يا الرايس يا انا نريقلك في فيزا. ودراهم. يا خويا ريح، نهضر معك حاجه. عباك انا ما فهمتش راح نتقيا، ما فهمتش، عباك جاوني كلش على شوف، لو حبيت نرشك نرشك. علاش علاش؟ اسمع اسمع، هذا سي حاضر يا مستر ابي، يا مستر. خلاص، نديك نديك ونولي. خلاص، نديك ونولي، خلينا من انت مهبوله تروحي تعرضي ناس كيما هادو. مع الناس. انت مهبوله تعرضي ناس كيما هادو. دوك جادو نديك، خلاص نديك. C'est le sujet de l'émission. خرجي من الطاقه، خرجي من عيطي ليك ودبري راسك. تخرج من عزرينك، تخرج منها، وين راح تخرج؟ قالوا تخرج من الطاقه، رانا في الجزائر تيفي نتورنيو. كمل فينا اخو. تقني من واش بك يا الياس؟ راسك وياكل. عاونوني يا بابا وحدي. اقسم بالله غير حق، عاونوني. عندي شركة واحدة اخرى عندي. راك تشوف، راك نحرك الداخل. حبس حبس حبس. انت artiste وانت artiste زعما، والله يعرفوكم كاع البحريه. يا خو، دا دور دور، راك تاكل شوينغوم، راك تاكل شوينغوم، روح دورنا يا خو، والله غير. خويا خويا، شري l'essence، ما تخافش. انا قلت لك c'est pas normal. يجيبكم. بابك يا اخو، علاش يا اخو؟ علاش خفتهم؟ Démarrez. يا خو، يا احمد، دار وهضر معك. احمد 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 احمد، يا احمد، دار وهضر معك. انت انسان عاقل. هذا معي، استنى، ترب الوحده. حكموا حكموا الياس. سما علاش؟ جات جات. الي. عندي واحدة اخرى. الي. تقريبا من عصرين دوكا تايا. هيا روح احرق دوكا، والله. دوكا روح روح لسيدي فرج، سيدي فرج. سيدي فرج، سيدي فرج. واش بك يا الياس؟ ما هذه الا الكاميرا المخفيه، تحويسه في بابور. قلع عالي son retour، بدات الخلعة، راهو جاك l'essence، هاجو الحراقة اليوم la souffrance. كونك هاني، هادي caméra cachée، جدو حسن هو اللي وصاني، هادي كاميرا فيها بزاف المعاني، حراقة واعرة، علاش تعاني؟ Qui va encore l'adorer en le voyant avec رجلة و son public، ses fans. اسمح لنا. انا باقي نخمم، قلت هكذا، قلت نروح منا حتى لهيه، voilà نلحق، نقدر نلحق normal، mais كرشي تهبطني لتحت، قلت voilà نروح نغير كاع، قلت نعطيها منا ونخليكم، allez c'est bon. جبد l'essence، يو. قال لي c'est une très، قال لي tu vas adorer، قال لي surtout انت مع درت الالبوم، قال لي نستناو فيك كاع. جيت انا خشين، oui تي في جاسمين، قلتها جاسمين وانا جاي سمين، يوم قلبوا الدنيا. Caméra cachée pour mister ابي. وكنت نشوف واحد les femmes يصوروا معايا ومساكنوا هما، انا قلت بالك c'est des fans هما، وترنق au fond. انا كنت غايضهم واش راح يصرى لي في البحر. شوفوا معايا يديروا لي هكذا، يديروا لك انا نقول لها هكذا، هذه عرفتني هذه هي ولادها وكذا. Bon courage يو سمنتو مازال يشفوا عليا ال public. Bon courage. بخير بخير كيف البخيره؟ عندها problème conjugaison على بالك. بخير لا بن باكر دارت لي هكا. انا قلت وراها نخبط émission جاسماك تونس les fans. كن ضحية برنامج تحويسه في بابور caméra cachée في رمضان ان شاء الله في DRTV. شوف واش نقول لك pour tes fans هم ليك واش يقول لهم؟ Pour mes fans l'album dans 15 jours برك ان شاء الله يخرج. يكون خرج. حاجة انت نقولها لك، انا غير ندخل السينما، انا نقول لك انا سني لك غير دخل انت وحمد aussi Yasmine aussi, donc elle est dans le mannequinat, dans la présentation, donc tu as brillé. يعطيك الصحة vraiment, chapeau, chapeau bas. Mister أبي راهو يلعب في الفيلم، donc جبتو une équipe راني نترعد على بالك. وعندي زوج عرب نعرف، دوكا نشوف العرب نراح و الولاد شكون بيهم. ما تخرج عاجل مقتل l'équipe هذوك اطرا حرقه. انا نهار كامل نعس في العاجل في الجزائر TV، دوك انا زيد نخرج في العاجل. Bravo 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 bravo. Le message là c'est le message pour les jeunes يحرقوا، باش نقول لهم عشت راك رايح تحرق في بحر و je sais pas ما في بحر هذا. Enfin ال message pour les jeunes واش راح نقول لهم انا؟ Mon discours a été clair قبيل. Les jeunes هادو راهم يتبعوا غير في واحد. حنا درنا غنى مع حكيم صالحي، غنى معنا من مستر ابي هكذا chanson تهضر على الحراقه. Ce n'est pas une solution parce que de nos jours في بلادنا دركا l'état تاعنا مسهل كلش les jeunes، donc عندك les crédits، عندك l'ANSEJ، عندك كذا، عندك ماش، عندك بزاف حوايج. En plus تقول لي جوزيفين وهذيك qu'est-ce qu'elle a cette جوزيفين de plus beau que l'Algérienne. تروح للغوا، تروح لبشار، تروح لوهران، تروح شلف، تروح للجزائر، تروح قسنطينه، القبايل، les beautés تاعنا elles sont incomparables. Donc je salue toutes les femmes algériennes، صحة رمضانكم. والحراقه هادو ديروها غير كاش ما عندهاش محلها من الاعراب. هذه تاع تروح تحرق انت تريسكي بحياتك، تخلي امك مسكينه، تحب يماك، تحب باباك، تحب داركم، قعد في بلادك. Voilà comme ça. صحة رمضانكم وكل عام وانتم بخير وتصوموا وتعيدوا بالصحة. Et دزاير TV راهي en plein. Merci bon courage. حلقة الغد ما تراطوهاش مشاهدينا الأفاضل، في نفس التوقيت ونفس القناة دزاير TV مع رشيد نكاز. تحويسة في البابور، تحويسة في البابور.